السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر محمد صبح والدرس الجديد من دروس برايمري 5. multiplying a decimal by 10 100 and 1000. الدرس ده درس سهل ويلا نبدأ مع بعض. أول حاجة example number 1 بيقول لي find the result 75.23 multiplied by 10. لما نيجي نعمل multiply by 10 أو 100 أو 1000 هنعمل move the decimal point to the right. يبقى لما نيجي نعمل multiply by 10 أو 100 أو 1000 لديسيمال number هنعمل remove the decimal point to the right. move the decimal point to the right. لازم نحفظها كده مع بعض. move the decimal point to the to the right. حركها لليمين. طب أنا هنا لو أنا عملت multiply by 10 move the decimal point to the right one decimal place. نحركها ناحية اليمين how many place؟ one decimal place. decimal point اهي تتحرك ناحية اليمين one decimal place. تمام؟ يلا نكتب بقى الانسر 75 اتحركت من هنا كانت between 2 و 3 يبقى 2.3 يبقى 752.3. تعالى كده نشوف الإجابة صح ولا لأ. اهي 752.3. شوف example تاني. هنا بيقول لي multiplied by 100. لما نيجي نعمل multiply by 100 يبقى decimal point move to the right how many decimal place. هنا كان multiply by 10 عملت move one decimal place، لكن هنا multiply by 100 هنعمل move two decimal places to the right. two decimal places to the right. يلا 1 بعد كده ادي 2 يبقى decimal point هتبقى between between ال 8 وال 2. يلا نكتب النمبر. الزيروز اللي على الشمال مش هكتبها خلاص فهكتب 8.23. يبقى انا حركت هنا 1 2 يبقى حطيتها between ال 8 وال 2 يبقى نكتب 8.23. تعال نشوف الانسر هتبقى صح ولا لا. 8.23. طيب هنا multiplied by what؟ by 1000. هنا multiplied by 1000 يبقى decimal point move to the right how many decimal places؟ مش multiplied by 1000 يبقى move to the right 3 decimal places. يبقى أنا بعمل move to the right الستبس أو البليسز بتاعتي according the zeros حسب الزيروز اللي أنا بعمل عليها multiply. فهنا multiply by 10 عشان ال 10 فيها 0 1 فعملت move one decimal place. هنا multiply 100 ال 100 فيها 2 zeros فعملت move 2 decimal places. لكن هنا multiply by 1000 ال 1000 فيها 3 decimal places فأنا هعمل هعمل move 3 decimal places 1 2 3. يبقى الديسمال بوينت يا مستر بتاعتي هتبقى هنا. طب يبقى نكتب النمبر من تاني. طبعا هيبقى 052. لا مش هنكتب الزيرو هنكتب على طول 5 2 4 ونروح حاطين الديسمال بوينت بتاعتي هنا. ممكن تحط زيروز او تشيله خلاص مش هيفرق. تقولي طب والزيرو اللي كان موجود هنا يا مستر ما كتبتوش؟ هقول لك هيبقى زيرو على الشمال ملوش لازمه ما تكتبوش. تعالى كده نشوف اهو 5 2 4 خلاص المفروض في ديسمال بوينت هنا انا مش هحطها لان مفيش ارقام بعدها. طيب بعد كده هنا multiplied by 10,000 نفس الفكرة. 10,000 دي كام زيرو؟ فيها 4 zeros يبقى المفروض انا اتحرك
4 decimal places. طب تعالى نتحرك كده، ادي 1 ماشي، ادي ايه 2. طب فين اتحرك فين بقى؟ اروح حاطط انا من عندي زيروز، ادي اول زيرو وادي تاني ايه زيرو. ممكن تحط اكتر من كده زي ما انت عايز، بس انا هتحرك واعد، ادي 1 وادي 2 واروح حاطط زيرو كده يبقى 3 وبعد كده يبقى ايه يبقى 4. يبقى الانسر هتبقى 1 8 0 0 ونروح حاطين الديسيمال بوينت. طب الديسيمال بوينت هنا بقى يا مستر اهي، دي الديسيمال بوينت بتاعتي 1 1 1 1800. يبقى 1800 0 0 أو 1800 على طول وما نحطش إيه أرقام تانية. يبقى 1800. تعال نشوف الإجابة بتاعتنا 1800. تمام. نشوف حاجة تانية. هنا بيقول لي put more than or less than or equal. بيديني هنا two questions وعايز أعرف مين الكبير فيهم ومين الصغير. وأنا مش هقدر أعرف الكبير والصغير إلا لما أطلع الأنسر بتاعي كل question فيهم. تعالى كده، هنا بيقول لي multiply by 10. طب واحنا قلنا multiply by 10 move how many decimal place؟ قلنا 1 decimal place. يبقى ده هيبقى عند between الديسمال بوينت تتحرك to the right 1 decimal place تبقى between ال 7 وال 2. يبقى الأنسر هتبقى إيه؟ 4 7 point 2. طب ماشي، طب هنا multiply by 100 يبقى decimal point move to decimal places. يبقى دي ب 1 بعد كده إيه 2. يبقى دلوقتي أنا هنا بقى عندي الديسمال بوينت بتاعتي هتبقى between الإيه between ال 7 وال 2 برضو. يبقى الأنسر هتبقى 4 7 بعد كده إيه 7 بوينت إيه 2. لو خدت بالك كده التو نمبرز دول إيه قد بعض، يبقى الأنسر المفروض تكون إيه تكون equal. معنى كده التو نمبرز دول equal. تعال نشوف كده يبقوا equal. تو نمبرز دول equal. طب الكويشن اللي بعده، هنا بيقول لي في الكويشن اللي بعده multiply by ايه by 10. تعالى نشوف نعمل multiply by 10 كده. هنا multiply by 10 يبقى move to the right how many decimal place برضه 1 decimal ايه 1 decimal place. يبقى هنا between ال 1 وال ايه decimal point تتحرك يبقى between ال 1 وال 5. يبقى 7 2 1.5. طيب هنا الديسمال بوينت بتاعتي هنا multiplied by ايه by 1000 يبقى how many decimal places 3 decimal places. يبقى دي 1 ادي 2 هنا 3. يبقى الديسمال بوينت ايه between ايه دلوقتي between ال 2 وال 1. نكتب النمبر 7. تقول لي مثلا انت مش بتكتب الزيروز دي ليه؟ اقول لك الزيروز دي هتبقى على الشمال ملهاش لازمة خلاص. يبقى 7 2.15. تمام. يبقى دي 72.15 ودي 721. دي 72 لكن دي 7 ايه 700. لو لقيت كده قبل الديسمال بوينت دي 72 لكن دي 721. طبعا 721 هي الايه الاكبر. يبقى المفروض نعمل مور ذان. تعالى نشوف الكلام ده. فعلا هو حاطط مور ذان. طب الكويشن اللي بعده بقى، هنا example number 3. هنا بيقول لي between bracket في بلس ل 2 numbers بعد كده multiply by 10. يبقى أول ستيب إن إحنا هنمسك التو نمبر دول نعمل لهم بلس. تيجي في الدرافت كده تمسك التو نمبر دول تحطهم تحت بعض وتعمل لهم بلس عشان ما تتلخبطش. النمبر الأولاني 70 .
72 point 12. النمبر الثاني لما تيجي تحط الديسمال بوينت الأول، الديسمال بوينت أندر ديسمال، تمام؟ وبعد كده اليونت اللي هي 2 أندر 2، وبعد كده التنس اللي هي 7 أندر، تمام؟ تروح عامل إيه؟ لاين كده، تعمل بيس. هنا 100 مفيش تحتها حاجة، تبقى تنزل 2 زي ما إيه. طب 1 بلس ال 7 يبقى إيكوال، وبعد كده الديسمال بوينت زي ما 2 بلس 2، بعد كده 7 زي ما هي. خلاص كده يبقى 74.82 74.82. ده لسه يا مستر، ده الانسر ده بتاع البلس 74. لسه نعملها multiply by 10. طيب لسه نعملها multiply by 10 يعني ايه؟ يعني decimal point move to the ايه؟ to the right. how many decimal place? 1 decimal place. يبقى نكتب 7، يعني هي بدل ما هي عند ال 8 تبقى تتحرك كده، يبقى between ال 8 وال 8 وال 2. يبقى 7 4 8.2. تمام، يبقى 748.82، وهي دي الفاينل انسر بتاعتنا. تعالى نتأكد ونشوف صح ولا لأ. اهي 748.82. طب يلا بقى نمسحها. هنا 3.002 كيلو جرام، عايزينها تبقى equal how many كيلو جرام to جرام. احنا حافظين from large unit to small unit هنعمل multiply. طيب from كيلو جرام to جرام، هو الكيلو جرام 1 كيلو جرام equal how many جرام؟ equal 1000 جرام. يبقى انا لو عايز اعمل هنا احول الكيلو جرام لجرام، هعمل multiply by 1000 by 1000. طبعا لما اجي اعمل multiply by 1000 decimal point move to the right. how many decimal place؟ 3. يلا نعد 1 2 3. يبقى الديسمال بوينت هتتحط هنا خلاص هنا كده، يبقى النمبر الانسر اللي هتطلع تبقى 3 0 0 بعد كده ايه 2. الديسمال بوينت المفروض هنا، تمام. طيب يعني 7 3002. تعال نشوف الكلام ده صح ولا لا. 3002 الكلام ده مظبوط. وبكده هنكون خلصنا ايه درس multiplying by decimal او decimal by 10 100 and 1000، ومع فيديو جديد ودرس جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.